tout à l'heure, نزلت deux فيديو في la scène 9 ديال Antigone. شرحنا لي مو. دابا لو ديرني جور دا كونداني. انا كنخدم معكم روموات كاملين باش فين ما تلاح شي رومو في ريجيونال نكون شارحاه معكم. الوغ هنا لو ديرني جور دا كونداني لو شابيتر 22. لو شابيتر 22 هي فاش لو كونداني غادي يترحل من بيساتر لا كونسيرجوري. كيف ما شرحت لكم في لي فيديو اللي قبل ان لو كونداني من شابيتر 1 حتى ل 21 كاين في بيساتر في السجن في لا بريزون بيساتر في السجن بيساتر من 22 ل 46 في لا كونسيرجوري من 48 ل 49 في لوتيل دو فيل وخرجوا لا بلاص دو غريف باش يتنفذ فيه ليكزيكسيون تنفذ الاعدام. الوغ هنا 47 47 ما كاينش شابيتر 47. شابيتر 47 جزء 47 فيه غير كلمات الناشر. كلمه الناشر قال لك هذا الجزء ما لقيناش. علاش ما لقاوش؟ ربما ضاع، ربما ان لو كونداني باش يفكر يكتب علاش دار الجريمه كان ما بقاش له الوقت تعدم. اذا هنا 47 راه ما كايناش في لي شابيتر فيها غير كلمات لو مو. الوغ لا نوت دو ليديتور، غير ليديتور غير الناشر هو اللي الطابع، يعني اللي الطابع هو اللي عطى الكلمه في 47. اذا ما كايناش الاحداث ديال لو كونداني. اذا كاينه الاحداث غير من 1 ل 21 في بيساتر، من 22 ل 46 في لا كونسيرجوري، من 48 ل 49 في لوتيل دو فيل وخرجوا لا بلاص دو غريف اللي هي لا بلاص ديكزيكسيون اللي هي ساحه تنفيذ الاعدام. الوغ هنا شابيتر نيميرو 22 باش بدا لينا دو لا كونسيرجوري عطانا فكره انني في قاعه المحكمه ولا في قصر العداله. لان في الاول في شابيتر 1 باش بدا لينا لومو باش بدا لينا بيساتر. قال لك انا في بيساتر، انا في السجن. ملي حيدوه جابوه من بيساتر من السجن لا كونسيرجوري قال لك دو لا كونسيرجوري. اذا هنا كيما قسمت لكم لي بارتي ديال لو رومون كيف ما هو مقسم لينا الازمنه والامكنه والاحداث. دو لا كونسيرجوري قال لك من قصر العداله مو فواسي ترانسفيري، ها انا قد رحلت، ها انا رحلوني جابوني لا كونسيرجوري. ولكن قبل ما يهضر لينا على لا كونسيرجوري غايقول لنا كيفاش خرجوه من بيساتر وخد الطريق لا كونسيرجوري. الوغ مو فواسي ترانسفيري، ها انا قد رحلت كوم دي لو بروسي فيربال، كما يقول القرار لا ديسيزيون قرار ديال المحكمه. مي لو فواياج فو لا بين، ولكن الرحله تستحق المعاناه. باش نحكيها الرحله من بيساتر لا كونسيرجوري قال لك فو لا بين تستحق المعاناه ديتر كونتي ان تحكى. 7h30 7 كما قال له لويسي قلنا المفوض اللي جاي من المحكمه الملكيه ديال باريس اللي جايب له القرار ديال الاعدام والرفض ديال الاستئناف. قال لك 7h30 سوني لورسك لويسيي 7:30 دقت حينما لويسيي هو المفوض اللي جا من محكمة باريس. حينما لويسيي سي بريزونتي دو نوفو تقدم من جديد او سوي في عتبة مونكاشو في عتبة غرفتي الانفرادية. مسيو ماتيلدي سيدي قال لي، لويسيي قال لي سيدي il c'est لويسيي. Je vous attends انتظرك. دار لو فو سي لا بوليتيس، واخا لو كونداني غا بوحدو ولكن هضر معاه بلويسيه ببوليتيس بادب باحترام. قال له جو فوز اتون انتظرك. الاس لو كونداني قال لك لسوء الحظ لوي اي داتر، هو واخرون، يعني كينتظرني هو وحدين اخرين. كون عاه هو نقدر نهرب ولا نقدر، ولكن هو واخرون يعني لويسيه ومع وحدين اخرين. شكون هاد الاخرون؟ لي جوندارم. وكاين حتى لو ديريكتور دو لا بريزون مدير السجن اللي غادي يودعو ويزيد الحراسه ديالو بجنود اخرين، يعني باش يحاول ما يهربش ليهم. جو مي سوي ليفي وقفت، جي في ان با عملت خطوه، il m'a semblé وبدا لي que je n'en pourrais faire un autre، بان لي انني لن استطيع ان اعمل واحده اخرى. قال لك درت وحده اخرى ولكن بان لي انني ما غنقدرش ندير وحده اخرى. وحده اخرى سي كوا ان اوتر با، ما قدرش يدير خطوه وحده اخرى، رجليه فاشلين بلا بور، لو سنتيمون دو لا بور، احساس الخوف. الوغ pourrait faire un autre، بان لي انني لن استطيع ان اعمل واحده اخرى، خطوه اخرى. طون ما تيت ايتي لورد، كم كان راسي ثقيلا، راسه ثقيل عليه بالالم. مي جامب فابل، ورجلي فاشلتين ضعيفتين. cependant ولكن je me suis
remis ولكن حاول يستجمع نفسه. et j'ai continué d'une allure وتابعت بسرعة assez ferme بسرعة قوية. واخا راسي ثقيل وجليا فاشلين جمعت راسي وحاول نتابع الخطوات بسرعة. لالور هي لا فيتيس بسرعة قوية. avant de sortir du cabanon قبل ما نخرج من الكابانو بالمسكن ديالو اللي هو لو كاشو j'ai promené un dernier coup d'œil. قال قبل ما نخرج من الكابانو من المسكن ديالو من المخبأ ديالو من لو كاشو ديالو من الغرفه الانفراديه اللي كان فيها. قال لك دورت فيه ان ديرنيي كو دوي. مثلا نكونوا في شي بلاصه وكنعرفوا روسنا غنمشي ما نبقاوش نرجعوا تندوروا عينينا في داك المكان. داكشي اللي دار لو كونداني لان غادي يمشي لا كونسيرجوري باش يتعدم مع 4 ديال العشيه. دور عيني ان ديرنيي كو دوره واحده نظره اخيره في لو كاشو. j'ai y promené. j'ai هذيك y renvoie au كاشو كتعود على المكان اللي كان فيه هو لو كاشو. جي كابانو المكان ديالو. j'ai promené un dernier coup d'œil أدرت فيه دورت فيه في لو كاشو un dernier coup d'œil نظرة أخيرة ديال العين. je l'aimais mon كاشو أحببته غرفتي الانفرادية. alors elle apostrophe c'est le كاشو. قالك حبيتها هاد الغرفة الانفرادية لأنه ولفها دائما فيها. je l'aimais mon cachot puis je l'ai laissé vide et ouvert. ثم تركته خاويا ومفتوح. ولكن عرفت فاش غيقولنا على الكاشو ce qui donne à un cachot ما يعطي لغرفة انفرادية un air singulier. ديك الحالة الفردية. يعني اشنو كاشو اشنو غرفة انفرادية كيكون البريزونيي تيكون بوحدو في الغرفه انفراديه فردي تيكونش مع شي حد. هادشي شرحوا لينا دابا لان بزاف ديال التلامذ تيتغلط لهم الامر ما بين سيلول اي كاشو. قلنا السيلول زنزانه كيكونوا فيها بزاف مع ديال لي بريزونيي ولكن كاشو غرفه فرديه انفراديه تيكون فيها بوحدو. هو شرح لنا هو لو كونداني قال لك سو كو دوني ان كاشو ان اير سانغوليي ما يعطي الغرفه الانفراديه هي الحاله الفرديه يعني تيكون مسجون السجين تيكون فيها بوحدو. au reste الباقي il ne le sera pas longtemps. قال لك الباقي في هذا الشيء il ne le sera لن يكون مده طويله. لو هنا لو كاشو ما غيبقاش مده طويله خاوي. غيجيبوا سجين اخر محكوم اخر بالاعدام اللي غادي يعمر في بلاصتو لو كاشو. شكون هو هذا اللي غادي في بلاصتو؟ لو فريوش محكوم اخر بالاعدام غادي يجي كيوجدوا فيه في لا كونسيرجوري باش لو كونداني يمشي لا كونسيرجوري ولو فريوش يجي لو كاشو اللي غادي يخلي لو كونداني. il ne le sera pas longtemps لن يكون مده طويله يعني ما غاديش يبقى مده طويله خاوي. ce soir on y attend quelqu'un. في هذا المساء راه كينتظروا فيه on y attend y renvoie au cachot ينتظرون فيه quelqu'un احدا. ديزي لي بورت كلي يقول حملة المفاتيح يعني حملة المفاتيح. قال لي راه عشيه غادي يجي واحد المحكوم اخر للكاشو اللي غادي يخليه لو كونداني. ان كونداني كو لا كور داسيز واحد المحكوم بالاعدام que la cour d'assises اللي محكمة الجلسات est en train de faire à l'heure qu'il est en train يعني راها كتعمل فيه كتوجد فيه في هذه الساعة. يعني المحكمة لا كونسيرجوري كتوجد في محكوم آخر في هذه الساعة. au détour des corridors في الدورة ديال الكوريدور ديال الممر ديال الكولوار يعني ملي بغى يدور لو كونداني مع الويسيي على الممر. le directeur m'a pris affectueusement la main. لو ديريكتور شد افكتيوزمون شد شالوروزمون شد بحراره يد لو كونداني سلم عليه يعني كيودعو. اي ا رونفورسي قوى ركز يعني كثر قوالو مون نسكوت. الوغ مون نسكورت يعني الحراسه قوى الحراسه دو 4 فيتيرون ب4 جنود. سلم عليه بحراره وزاد 4 الجنود باش يزيد الحراسه على لو كونداني اللي غاديين بيه لا كونسيرجوري. devant la porte de l'infirmerie امام باب غرفه التمريض يعني ملي وصل لغرفه التمريض. غرفه التمريض كاينه في الساحه ديال بيساتر في لا كور دو بيساتر. alors devant la porte de l'infirmerie امام باب غرفه التمريض un vieillard moribond واحد العجوز مريض جدا moribond مريض كثيرا. ما كريي صرخ لي او ريفوار. قالك ملي وصلت لحدا الباب ديال غرفه التمريض لقيت واحد العجوز مريض بزاف موريبون. ما ساليي ما كريي
صرخ ليا او revoir الى اللقاء. يعني عارفين انه كلشي عارفوا بلا داك لو كونداني داك النهار غادي يمشي يتعدم، قال له او revoir. Nous sommes arrivés dans la cour. وصلنا الى الساحه. جي ريسبيري، تنفست لان في لو كاشون مسدود عليه الباب ما عندوش سرجم. قال لك ملي وصلت الساحه جي ريسبيري، تنفست. Cela m'a fait du bien. هذا افادني، يعني ملي خدا داك النفس من الساحه حاول حس بالانتعاشه، قال لك cela m'a fait du bien، هذا افادني. Nous n'avons pas marché longtemps à l'air. قال لك لم نمشي كثيرا في الهواء، ما بقاوش غاديين في الهواء مده طويله، لان العربه اللي جابته نهار دار الجريمه جابته من المحكمه لبيساتر، هي اللي غادي من بيساتر للمحكمه. قال لك une voiture attelée de chevaux، عربه مربوطه بخيول، عربه ديال الاداره ديال السجن مربوطه بخيول، اتولي دو شوفو دو بوست مربوطه بخيول الاداره، ستاسيوني واقفه دون لا بروميير كور في الساحه الاولى. سي لا ميم فواتور، نفس العربه قالت لي جابتني نهار الجريمه البيساتر، هي اللي غديني من بيساتر لا كونسيرجوري. La même, c'est la même voiture qui m'avait amené، نفس العربة التي أحضرتني، une espèce de cabriolet، نوع من cabriolet. cabriolet هي كرويلة تيكون عندها غير جوج رويضات. الوغ ملي كيحيدوا ليها العود كتهز ديك الحديدة ديال القدام هكذا. الوغ كرويلة عندها جوج عربات. هادشي اللي بغا يوصف لينا. espèce de cabriolet، نوع من كرويلة او بلون دو رو، عندها دو رو، عندها جوج ديال العجلات، يعني ماشي ربعه بحال الكارو طويله، غير كرويله عندها جوج ديال العجلات. او بلون ديفيزي اون دو سيكسيون، مقسمه الى جزئين، بار اون غري، بطريق عن طريق بواسطه اسلاك حديديه، بواسطه غرياج. يعني ديك العربه الوسط ديالها مقسم باسلاك حديديه باش لا بروميير سيكسيون الجزء الاول يكون جالس فيه المفوض القضائي، الجزء القدامي يكون جالس فيه المفوض القضائي مع جندارم، والجزء اللي اللور يكون جالس فيه لو كونداني ان جندارم، ويكون معاه لو بريتر والعربه تابعينها دي جندارم على اللي يشوفوا. على هادشي علاش قال لك ديفيزي، مقسمه اون دو سيكسيون بار اون غري، مقسمه لجزئين باسلاك حديديه ترانسفيرسال يعني اسلاك غاديه طويله واسلاك عريضه. ترانسفيرسال دو فيل دو فير، متقاطعة بأسلاك حديدية، سي إبس، أسلاك حديدية سميكة جدا غليظة جدا. كون لا ديري تريكوتي، كأنها مخدومة، اون ديري تريكوتي مقارنة، قارنها بشي حاجة مخدومة بحال تريكو، يعني بحال تريكو غادي مخدومة. تريكوتي لي دو سيكسيون اون شاكون اون بورت، الجزئين، الجزء الأول ديال العربة والجزء الثاني ديال العربة عندهم دو بورت، باب القدام وباب اللور. الوغ غادي نشوفوا. الوغ لي دو سيكسيون الجزئين اون شاكون اون بورت، كل واحد عندها باب. لون دوفون، واحد لون بورت ال apostrophe سي لا بورت، اون لون دوفون وحده باب امام، لوتر ديريير والاخر في الوراء. devant et derrière c'est l'antithèse، كلمه وضدها، فكره وضدها. alors c'est l'antithèse، devant امام، derrière وراء، c'est l'antithèse. derrière la carriole وراء العربة. le tout c'est sale، كل شيء قالك مسخ، العربة كلها مسخة. c'est noir، سوداء جدا. si poudreux، مغبرة جدا. que le corbillard des pauvres، مثل corbillard مثل المحمل اللي كنهزو فيه الموتى الفقراء. alors هنا c'est une comparaison، comme le site de comparaison، يعني العربة قارنها بالمحمل ديال الفقراء اللي كنهزو فيه الموتى الفقراء. alors هنا c'est une comparaison. est un carrosse du sacre en comparaison، يعني كاروس عربة فقيرة بالمقارنة، يعني قارنها بشي عربة فقيرة. avant de m'ensevelir، قبل أن تلفني هذه العربة dans cette tombe، قبل ما يلفني هذه العربة اللي alors de m'ensevelir dans sa tombe، قبل أن يلفني هذا القبر، يعني هنا العربة دارها قبر. alors c'est une métaphore، شبه لنا العربة بقبر، تشبيه مجازي، métaphore. à deux roues، هذا القبر اللي عنده عجلتين. j'ai jeté un regard dans la cour، رميت نظرة في الساحة، الساحة ديال بيساتر اللي ملي ركب العربة
لاح نظره في الساحه ديال بيساتر ان دو سي روغار قال لك واحده من تلك النظرات غيدير لنا واحد لا فيغور دو ستيل باش يعبر على النظرات ديال الحزن اللي دار في بيساتر ان دو سي روغار ديزيسبيري واحده من النظرات اليائسه devant laquelle التي امام هذه النظره il semble que يبدو ان les murs ان الحيطان devrait crouler امام هاد النظرات الديزيسبيري اليائسه الحيطان ديال بيساتر ستنهار ليبربول مبالغه في التعبير باش يبين لنا كثره الحزن اللي كانت عند لو كونداني الحزن والخوف اللي كان عند لو كونداني النظرات اليائسه حزن وخوف يائسه لان غادي الموت خوف من الموت alors c'est l'hyperbole c'est creuler la cour espèce de petite place plantée d'arbres ساحة نوع alors la cour ساحة نوع من مكان مغروس بأشجار يعني الساحة واحد المكان بلاس بلانتي مغروس بداربر أشجار était plus encombré كان أكثر امتلاء encore de spectateurs الساحه كانت عامره بسبيكتاتور متفرجين جاو يتفرجوا في لو كونداني غاديين به لا كونسيرجوري كانت عامره كو بور لي غاليريا قال كانت عامره مثل النهار ديال لي غاليريا اشنو هما لي غاليريا المحكومين بالاعمال الشاقه الوغ في الشابيتر 13 راه وصف لينا المحكومين بالاعمال الشاقه اللي كانوا غيديوهم من بيساتر لتولو كان البشر الساحه عامره بالناس قال لك اليوم عامره بحال النهار ديال لي غاليريا بحال داك النهار ديال التسلسل ديال المحكومين بالاعمال الشاقه النهار ديالو باش غاديين به لا كونسيرجوري حتى هو عامر بحال داك النهار ديال لي غاليريا ديال لي فورسا اللي داوهم من بيساتر لتولو الو هنا كو بلوس كو سي لا كومباريزون بلو encombré que le jour des galériens مملوء مثل اليوم ديال النهار محكومين بالاعمال الشاقه اللي هما لي فورسا يعني هنا عطانا لا كومباريزون مقارنه ما بين النهار ديالو فاش غادي والنهار ديال لي فورسا فاش بغى يديوهم لتولون الوغ هنا لا فراز سي لا كومباريزون باديه عندنا هنا était plus encombré اكثر امتلاء encore de spectateurs بالمتفرجين que مثل pour les galériens مثل النهار ديال لي غاليريا alors déjà la foule déjà jette la foule déjà الحشد البشري كاين comme le jour du départ de la chaîne مثل النهار ديال ذهاب ديال السلسله الوغ هنا كل ما كانتش عندنا كوم غادي يكون عندنا لا ميتونيمي يعني السلسله المحكومين اللي مربوطين في السلسله ولكن من عطانا كوم ولات لا فراز لا كومباريزون كوم لوتي غطى لنا كاع لي فيغور دو ستيل ودار لينا لا كومباريزون il tombait une pluie de la saison قال لك بحال النهار ديال ترانسفير ديال لي فورسا كان يسقط مطر ديال الموسم سي لو طون فصل الخريف فاش غادي تعدم لو كونداني فصل الخريف كانت تطيح واحد المطر ديال لا سيزون ديال الفصل ان بلوي فين مطر رقيق اي غلاسي مثلج كي طومب انكور الذي لا زال يسقط قال لك باقي تيطيح الوغ في هذه الساعه او جيكري التي اكتب فيها يعني تيكتب هنا لو جورنال ديالو تيكتب لنا اليوميات ديالو او جيكري كي طومبورا سان دوت والذي سيسقط دون شك يعني قال لك راه الشتا تسقط دابا في هذه الساعه اللي كنكتب وغادي تبقى تسقط دون شك علاش دون شك لانه هو غادي تعدم مع الربعه والشتا غادي تبقى طيح النهار كله حتى لاخر نهار لاخر نهار وما غاديش يبقى غادي تعدم et qui tombera sans doute وستسقط دون شك toute la journée طول النهار طول اليوم qui durera وسيستمر المطر غيستمر plus que moi اكثر مني علاش المطر غيستمر اكثر منه لو كونداني غيتعدم مع الربعه والمطر غادي يبقى اليوم كله هنا plus que moi سي لا كومباريزون قارن الاستمرار ديال المطر والاستمرار ديالو اذا هنا الاستمرار ديال المطر اكثر من الاستمراريه ديال لو كونداني اذا سي اون كومباريزون غادي نوقفوا هنا لان الفيديو باش ما يجيوش طوال ولو شابيتر نيميرو 22 طويل بزاف غادي ننزل لا سويت في الفيديو اللي غتجي ابري alors à tout à l'heure